السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي هو تتمة ديال الشرح ديال الدوم في لابارتي جافا سكريبت. دونك حتى لدابا راني درت لكم 3 ديال الفيديو الاول فيه المقدمه ديال اشنا هو الدوم، كيفاش كنرسموا هذيك لابغ ديال لي زيليمون. من بعد درت لكم فيديو ثاني اللي كيورينا كيفاش نقدروا يعني الا كنا في واحد لابغ ديال لي زيليمون نقدروا ناكسيديو لي زيليمون باستخدام شيلد نوتس ولا فيرست شيلد بريفيو سيبلين ونيكست سيبلين. Après, عطيتكم لي ميثود دو سيليكسيون دي زيليمون او لي ميثود ريشيرش، يعني الا بغيتي تاخذ شي اليمون تجبدو كيفاش تقدر تستخدم لي ميثود. مثلا لا ميثود الشهيره اللي هي get element by id، وعطيتكم لي ميثود الاخرين اللي كيخلونا اننا يعني ناكسيديو لمجموعه ديال لي زيليمون او لا اليمون واحد. دونك اوجوردي واحد الفقره جد مهمه في الدوم، واللي هي الفقره ديال كيفاش كنقدروا اجوتيو دي زيليمون اللي ما كاينينش عندنا ديجا. دونك الا افترضنا بان لا باج HTML كتكون ديجا مصوبه، فحنايا باستخدام دي ميثود اللي غادي نشوفوهم اليوم كنقدروا اننا نزيدوا دي زيليمون لا باج HTML اللي ما كانوش فيها ديجا. اوكي، دونك هذا هي الفقره الخاصه بالفيديو ديال اليوم. فالا بغينا نديروا لاجو ديال لي زيليمون، مثلا ما كانش عندنا باراغراف وبغينا نزيدوه، ولكن هاد المره غنزيدوه باستخدام الكود جافا سكريبت، فهنا عندنا الاختيار ما بين جوج ديال الطرق. يا اما الطريقه اللي غنستخدموا فيها لا ميثود الرائعه اللي سميتها insert adjacent html او لا insert adjacent element. كاينين هما جوج ديال لي ميثود دونك اللي كيمكنوا اننا نانسيريو واحد ليليمون في لا باج html بطريقه سهله. وكاين عندنا لا ميثود الشهيره اللي سميتها create elements. دونك حنا غنبدا دابا بكرييت elements ونشوفوا ان شاء الله واش غادي نديروا هاد insert adjacent element اليوم او لا نشرحها في فيديو اخر. دونك بسم الله. الا بغينا لوبجيكتيف ديالنا هو بغينا ناجوتيو اليمون جديد وغنخدموا بكرييت اليمنت. دونك الطريقه بسيطه فيها 3 المراحل في الغالب. اول حاجه كنكتبوا الكود اللي كيمكننا من لا كرياسيون ديال هذاك الاليمون. دونك لو كود كدير ليه var، كديكلاري واحد لا فاريابل، تسمي هذيك لا فاريابل كيما بغيتي. انا هنا سميتها ELT يعني اليمون. نديرو تساوي، من بعد كنديرو دوكيومون بوين وكتستخدم كرييت اليمنت اونتر بارونتيز حداها. انا هنا غير قسمت ما بقاش هي البلاصه، كتكتبها حداها بارامتر ديال كرييت اليمنت، كتكتب فيه السميه ديال ليليمون اللي بغيتي تكريي، وكتكون سميه باليز. بحال دابا حنا هنا بغينا نكريو ان باراغراف كنعرفوا لا باليز ديالو هي بي. فانت فاش كتكون درتي هذا السطر هذا راك بحال اللي درتي في HTML بي. اوكي، دونك هكا كتخدم. من بعد هاد بي هذا الا بغيتي تزيد ليه شي معطيات او دي زاتريبيو ديالو كتقدر تخدم بالطريقه اللي احتاجيتيها. مثلا انا هنايا كنشدو كنزيد له الاي دي، فانا البي اللي ريبريزونطي بالنسبه ليا بالاسم ديال لا فاريابل اللي استخدمت، كندير بوين اي دي وكنعطيه الاي دي ديالو بي. الا بغيت نعطيه دي زانفورماسيون اخرين كنقدر نزيدهم ليه. ومن بعد فاش كنسالي المعلومات اللي بغيت نعطيه، مثلا كانت عندي هنايا عوض بي كانت عندي EMG يعني بغيت نزيد تصويره، فانا نقدر ندير لها الاي دي، ولكن اهم خاصني بالضروره ندير ليها SRC ونعطيها سميه التصويره اللي بغيت نزيد. مهم كنعطيها هنا المعلومات الضروريه اللي غنحتاجهم على حسب هذاك ليليمون اللي كرييت اشنا هو. ملي كندوزو من المرحله ديال صافي راه حنا كرييناه وعمرناه بالمعطيات اللي بغيناهم يبانوا فيه، كندوزو لاخر مرحله واللي هي اننا كنليوه اولا كنحطوه في بلاصتو، كناجوتيوه لبلاصتو فين بغيناه يبان عندنا في الدوكيومون. فاحنا هنايا كنكتبوا لو بارون فين يعني بغينا نانسيريوه، يعني غنجيبوه بجيت اليمنت باي اي دي ولا نجيبوه بسميتو ولا يعني على حسب هنا الطريقه كيفاش غنجيبوا لو بارون. كنديروا لا ميثود append shield. هاد لا ميثود append shield كتاخذ في البارامتر سميت هذاك ليليمون اللي صوبنا، يعني كرييت اليمنت ساعدتنا اننا نصوبنا واحد ليليمون ولكن صوبناه باقي ما حطيناهش في الدوكيومون. فاش نديروا append shield فحنايا هذاك ليليمون اللي صوبناه كندخلوه في وسط لو دوكيومون. اوكي، دونك هنايا مثلا بغينا ندخلوه في شي ديف كاينه ديجا، كنجيبوها بجيت اليمنت باي اي دي وكنحطوا الاي دي ديالها وكنديروا بوين append shield. وكنلقاو من بعد فاش ندوزو يعني نشوفوا لاباج تاعنا غادي نلقاو بان هذاك لو باراغراف اولا تزادنا واحد لو باراغراف اولا تصويره ولا على حسب شنو زدنا في وسط هذيك الديف، لانها حنا شنو قلنا هنا، قلنا هذيك الديف اللي غنجيبوا ليها المعلومه ديالها
append يعني اجوتي ان انفون، غيتزاد فيها واحد لونفون وماشي غير انفون، غيكون ديما سي لو ديرني انفون، يعني كيتزاد فيها في الاخر هذاك لونفون اللي درنا حنايا بالكود جافا سكريبت. دونك هذه هي كرييت اليمنت باي، هي كرييت اليمنت. هادو هما المراحل الدائمه ديالها. كنكرييو ليليمون بسميتو، من بعد كنعطيوه المعطيات اللي احتاجيناهم، ومن بعد كنحطوه في بلاصتو على حساب فين بغينا نحطوه باستخدام لا ميثود append shield. append shield قلنا append هي اجوتي على فا. كاينه واحد لا ميثود اللي كتعوضها الا ما بغيناش نديرو توجور لاجو على فا، كنقدروا نستخدموا لا ميثود insert before. دونك يعني في المرحله الثالثه، المرحله الاولى والثانيه كتبقى نفسها، في المرحله الثالثه عوض ما نديرو append shield كنديرو insert before. وهاد insert before كيكونوا عندها جوج ديال لي بارامتر. هنا كنكتبوا ليها البارامتر اللي بغينا نانسيريو، ولكن هنا كنكتبوا ليها البارامتر avant lequel on fait l'insertion. يعني كنجيبوا مثلا بقيت element by id، هذاك ليليمون اللي بغينا نحطو هاد ليليمون قبل منه. اوكي دونك هذا هو يعني البرانسيپ ديال الكود اولا ديال لو كور ديال ليكسبليكاسيون. وهذا الشيء ان شاء الله غادي نشوفوه في فيديوهات اللي غادي تلقاوهم، غادي تحطوا من وراء هذا الفيديو ديال دي زيكزامبل اولا دي زيكزارسيس اللي غادي نستخدموا فيهم هاد كرييت اليمنت او الطريقه الاخرى ديال انسرت ادجاستنت HTML. دونك نتلاقاو مع الفيديو الاخر اللي غادي يشرح لنا كيفاش نخدموا مع لا ميثود الثانيه. الى اللقاء.